السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ نوارة. نترجى من الله تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. اليوم أنصيب معكم إن شاء الله واحد الكيك roulé اللي كيجي رائع وزوين بمذاق الفريز. ندوزو نشوفوا الطريقة والمقادير ديال هذه الوصفة. واحد ال bol كنضيف 6 ديال البيضات وكنضيف واحد الكاس ديال السنيده، كنبقى نضيف شوية بشوية سنيده حتى كطلع ليا يطلع ليا البيض مزيان، وكنضيف واحد ال sachet ديال ال vanille، كندير كاس ديال السنيده. بالنسبة للمكونات نخليهم لكم في صندوق الوصف. كنخلط هاد المكونات كاملين وكنضيف 2 كيسان ديال الطحين اللي كنكون غربلته، واحد sachet ديال خمارة حمراء. كنخلط هاد المكونات كاملين وكنجيب واحد اللاطه اللي كتكون مستطيله وكنضيف داك الورق الغذائي ونصب فيها الخليط من بعد ما ضفت الدقيق وخلطت العجينة ديالي كما كتلاحظوا، جبت ال moule اللي دهنت ودرت فيه العجينة ديالي. دابا غندخلو للفران واحد 15 دقيقة ونرجع معكم من بعد ما يطيب. من بعد ما طاب ليا العجين كما كتلاحظوا، جبت واحد المنديل وفرشته ورشيت عليه شوية ديال السكر glacé، كنقلب فيه ديك la génoise وكنحيد داك الورق الغذائي اللي لاصق ليا على الكيك كما كتلاحظوا. دابا غندوز غنسقيها بشوية ديال ال sirop وندوزو باش نديرو وسطها الكريمة والفريز. واحد العلبة ديال فيلادلفيا وكنضيف مع واحد 2 دانون بيرلي، كنخلطهم مزيان وكنضيفهم على الكيك اللي سقيت. كنجيب la génoise ديالي كما كتلاحظوا وكنفتحها وكنسرح فيها ديك الكريمة. صافي دابا ندير فيها الكريمة كما قلت لكم. بالنسبة للسكر اللي ضفت في الثوب باش ما تلصق ليناش ديك الطبقة ديال la génoise من التحت لانها كتكون شوية سخونة. صافي كنسرح الكريمة مزيان وندوزو دابا باش نضيفو الفريز فوق الكريمة. صراحة هاد الكريمة راه كتجي زوينة وبنينه، تقدروا ديروا اي كريمة بغيتو ديروا، تقدروا ديروا غير دانون بوحدو الفريز ولا دانون والبنان، كيجي حتى هو خطير المذاق ديالو. كنضيف الفريز فوق الكريمة كما كتلاحظوا. دابا كنلويها، من بعد ما كنلويها كنضيفها في الثلاجة، كنخليها تبرد واحد 4 ديال الساعات تقريبا. كنرش عليها شوية السكر glacé من الفوق وكنقدمها بالصحة والراحة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الحلوة كيك roulé اللي كيجي صراحة رائع وزوين لا في الشكل وفي المذاق. صراحة بمذاق الفريز والكريمه كيجي رائع. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم الوصفة. الى فيديو قادم ان شاء الله، بالصحة والراحة.